تستقل المعروف أبدا مهما كان قليلا، فأنت لا تعلم بأي شيء سيتجاوز الله تبارك وتعالى به عليك. ليه؟ من أعظم ما قال مولانا الشيخ الشعراوي عليه رحمة الله أنه روى عن ابن عباس رضي الله عنه أنه رأى أمير المؤمنين في منامه بعد موته، فقال قال أمير المؤمنين من؟ لقد طاشت تلك العبارات، أنا في القبر دلوقتي. قال له يا أمير المؤمنين بأي شيء تجاوز الله تبارك وتعالى به عليك يا عمر؟ ظننت أنا أن سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه هيقول بجهاد الكبير مع رسول الله، بقيام الليل، بحب لآل بيت النبي، وهذه أشياء كبيرة عظيمة. لكن سيدنا عمر ذكر شيء من وجهة نظرنا إحنا شيء بسيط لا يذكر، فقال تجاوز الله تبارك وتعالى علي يا ابن عباس، كنت سائرا ذات يوم في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرأيت عصفور مقيد وصبية يلعبون به، ففككت قيد العصفور فشكر الله لي، فقال الله لي في قبري يا ابن الخطاب فككت أسر العصفور من أجلنا وفككنا أسرك من أجل العصفور.